سمعت. عالي. انا دا احكي كدوله. دولة، إيه. جتي سوت حزام امني على كركوك. نعم. ذول الناس وين راحوا؟ عوضوهم اراضي لو؟ عوضوهم، نعم. في وقتها؟ في وقتها عوضوهم تعويض مجزي. وين؟ بزاخو؟ لا، ماكو بزاخو، في كركوك. شنو بزاخو؟ يعني مثلا ليش بزاخو؟ اخذوا اراضيهم وعوضوهم. هسه احنا يعني اخذوا الاراضي، حزام امني، اخذوا الاراضي اللي هي بالحزام الامني، هاي الارض للكردي، هذه الارض للتركماني، هذا الارض للعربي. هسه هم نقول العرب ما لهم. okay، المخرج كردي، المخرج كردي. Okay. المخرج كردي. Okay. يقول لي انا كردي ومن كركوك. مضبوط. طلعونا ودونا للناصريه، شمرونا وما انطونا كل شيء. لا، هذه مو على الحزام الامني. على الحزام الامني لو لا لا، شوفي. علي. لا، الحزام الامني شيء. مو على الحزام الامني. لا، هو دا يحكي عن قضية اخرى. زين. انا ما اقول لك النظام السابق Okay. ما عنده، يعني ما عنده ظلم للاخرين، هاي مو على الحزام. هذه على قضية. هذه اكو أخرى. قضية مثلا هذا متهم انه مثلا مع الجهة الفلانية او مع البيشمركه او مع، اكيد القانون او النظام اتخذ وياهم هذا الاجراء اللي لليوم احنا ندفع ثمنه لانه اجراء مو صحيح. احنا هسه نقول وفي وقتها قلنا هذا مو اجراء صحيح، هذا اجراء خاطئ. هذول ولد مدينه، انت لا تجي تفرض ارادتك ومصلحتك ومزاجك على ابناء المدينة وبعدين انا ادفع ثمن. انت نظام، انت باكر تروح، انا اللي ابقى، واللي دا يصير هو هذا. راح النظام، اليوم منو يدفع الثمن؟ احنا ندفع. مواطنين طبعا هم اللي يدفعون الثمن.